عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا في كل مكان، استكمالا للكورس الكامل بتاع الباترون الأساسي. هناخد النهارده فستان كالوش بوسط، بنأسس مع بعض اهو أي فستان كالوش، أي فستان بوسط، ويكون القصة بتاعته السفلية بتاعت الجيب أو التنورة تكون بكالوش. هنعملها للأجسام معتدلة، وهنعملهم زي حالاتي كده للأجسام الممتلئة شوية. تعالوا كده نشوف احنا هنعمل ايه. الباترون الاساسي عملناه مش هنتكلم فيه. الجديد هنا عندنا ايه؟ طبعا الفيديو السابق اتكلمنا كلام كتير جدا وقلنا ان طالما عندي اي فستان بوسط، وكانت دي ملحوظه مهمه جدا، اي فستان بوسط باخد الوسط اللي بربط عليه شريطه. يبقى انا بجيب شريطه بربطها على وسطي كده، وباخد طول الوسط دوت، وهاخد محيطه طول الوسط اللي تحت السطر ومحيطه. اخدت طوله من بدايه الباترون لحد طول الوسط هنا، وهاخد كمان محيط الجزء ده. وقلنا ده باخد المحيط ده لمين؟ اصحاب الاجسام المعتدله اللي هي تكون نحيفه او جسمها ما فيهاش بروز في البطن. تمام؟ طيب هنيجي نعمل هنا. فاخدنا الطول بتاع الوسط وحددنا عليه، هنجيب كمان ربع محيط الوسط بتاع ايه؟ بتاع الطول ده. هجيب ربع محيط الوسط بتاع الطول ده اللي هو تحت السطر. اخدت ربع محيط الوسط واي مكان، وقلنا ده شرحنا في الاجسام المعتدله. هناخد فيها ايه بقى؟ انا عندي حاجه هنا اسمها بعد الصدر. بعد الصدر هي المسافه من بروز الثدي الايمن لبروز الثدي الايسر. فانا شفت القياس دوت، طلع عندي 20، قسمته على 2 سم اساسي، طلع عندي 10. من هنا لحد هنا بعمل 10 سم، ومن هنا لهنا بقيس 10 سم. جبت المسطره قست وعملت نقطه كده. هاجي عند ارفع من النقطه اللي فوق دي، يبقى من تاني من النقطه اللي فوق دي بجيب مسطره واوصل النقطه دي بدي. من النقطه اللي فوق اللي هي على الصدر، على خط الصدر، بنزل 2 سم اساسي، بنزل 2 سم اساسي. تمام؟ ال 26 دي اللي هي ربع محيط الصدر. فانا نزلت 2 سم اساسي، وبعدين بروح جايبه المسطره عاملاها كده يمين وشمال. النقطه دي اللي هي على خط الوسط بروح قافله كده راس المثلث كده بالشكل ده. تيجي واحده تسالني مدام امل، الخط اللي انت طلعتيه ده بتاع البنسه ده، يبقى هنعمل فستان كالوش بوسط وبنسه كمان. تمام؟ تيجي واحده تسالني مدام امل، طول البنسه اللي انت اخدتيها ديت ارتفاعها من الوسط للصدر كام؟ اقول لها ما اعرفش. تقول لي يعني ايه ازاي ما تعرفيش؟ وما انت بتعلمينا ازاي؟ قلت لك اهو، اي مكان طول الصدر ده، اي مكان عفوا اي مكان طول الوسط وطول الصدر ايضا بيختلف من جسم لجسم. المسافه دي بتختلف من حد لحد، انا مش محدداها. انا قلت لك اي ما كانت المسافه دي، انزلي من هنا من فوق من نقطه الصدر اللي هي من نصف بعد الصدر، انزلي منها 2 سم اساسي كده. طيب ابداي راس البنسه. ماشي؟ هاجي من تحت كده، هنزل لحد تحت لحد تحت خط مستقيم كده ب 10 سم، 10 سم اساسي، وهروح مقفله البنسه كده بالشكل ده. تمام؟ طيب هاجي اشوف انا هنا لما هاخد 1.5 و1.5 من الوسط دي، انا هشيل البنسه دي هقفلها. فانا لما هاجي اشيلها واقفلها ايه اللي هيحصل؟ الوسط هنا هيقل بمقدار 3 سم. فانا لازم اشوف محيط الوسط بتاعي كان كام؟ فرضا كان عندي 22، فانا هجيب محيط الوسط اللي هو 22 وهزيد عليه 3 سم بتوع البنسه اللي هم الاساسيين. يبقى عندي كام؟ 25 سم لايه؟ للامام. عايزه ااسس للخلف، هجيب ال 22 سم دول اللي هو ربع محيط الوسط اي مكان العدد عندي، وهزود عليه 2 سم لان الخلف بيزيد 2 سم، وهكتب كده 24 وهيكون ده للخلف. يبقى دي قاعده البنسه. قاعده البنسه بزيد 3 للامام وبزيد 2 للخلف. على ايه؟ على ربع محيط الوسط. اي وسط، اي مكان الوسط، سواء اخدت الوسط
بتاع الشريطه او اخدت وسط السره، وهنتكلم في النقطه دي زي ما اتكلمنا فيها الفيديو السابق. تمام كده؟ اخدت المعلومه دي وبعدين طلع عندي 25. هروح جايه كده قايسه بقى 25 اشوفهم فين. طلعوا عندي هنا. شايفين النقطه دي 25 طلعت هنا. تمام؟ خليكي عارفه وفاهمه ان انت لما خدتي محيط الصدر اخدتيه بزياده 4 اصابع. الوسط هنا اخدتيه بدون زياده، معناها ان انت لو جيتي وصلتي بدايه البادي بالنقطه دي انت هنا عندك زياده 4 اصابع وعندك ده ماسك على جسمك. مفيش نسبه وتناسب ما بين ده وده، انما لو كان عندك دوت بدون زياده وده بدون زياده وفتحتي سحاب انت حره في لبسك تلبسي ازاي. فالفكره في ايه؟ ان انت لازم تبقي فاهمه ان انت هنا اخده ده بزياده ولا بدون زياده. انا هنا اخده بزياده 4 اصابع وفي نفس الوقت عايزه اعمل نسبه وتناسب ما بين ده وده. طب اعمل ايه؟ تروحي واحده زي الشاطره كده تقول لي بسيطه يا مدام امل، طالما انا هنا عندي محيط الوسط ماسك على جسمي ارحله شويه كده هنا شويه كده علشان ازود في محيط الوسط ده عشان يبقى في اريحيه شويه وانا لابسه. طالما عندي هنا زياده عندي هنا زياده فبلبس وانا مرتاحه. انت بقى حبيتي تضيقيه براحتك. تمام كده؟ طيب ايه اللي هعمله كده؟ هروح جايه هنا، مش هاخد بقى النقطه الضيقه دي، لا انا هاخد النقطه اللي انا وسعتها 2 سم دي. في الداير هيزيد الوسط ده ب 8 سم. والله انا ارتديت ده ارتديت، ما ارتديتش انت حره. هعمل كده وهروح جايبه دي كده. تمام كده؟ لما هاجي اقفل البنسه هقفلها هيرجع الوسط ده لما هاجي اقفل البنسه الزياده دي هتروح، بتاعت البنسه دي زياده البنسه هتروح، هيتفضل عندي الزياده دي، يبقى عندي الاريحيه. بعدين هروح اعمل كده. لاحظي ان انا ما قلتلكيش خدي طول الجنب، لان في الموديل ده مش محتاج. احنا لما كنا بنأسس كنا بناخد كل الخطوات، انما دلوقتي ما شاء الله عليكم بقيتوا محترفات خياطه زي انتم ما بتكتبوا لي. فالفكره في ايه؟ خلاص انا مش محتاجه يا ستي منك طول الجنب هنا، مش محتاجه، ملوش لازمه. فانا سهلت عليكي المعلومه. خلاص الفستان بوسط اللي هعمله بوسط وبنسى الكلاش من تحت. صعب؟ لا مش صعب. فاضل له نقطه هنا هعمل ايه؟ هاجي من كيرف الجنب ده. لما بقول لك كيرف الجنب يعني بروز الجنب. فانا هاجي من بروز الجنب ده واخد الزياده اللي انا محتاجاها، واتكلمت في الزياده مش هتكلم فيها تاني، اللي هي زياده اللي هي توسيع الديل. توسيع الديل، وقلت حسب الرغبه. خلاص كده؟ قلت حسب الرغبه. تمام؟ خلص الفستان ده. طيب خلينا نتكلم في حاجه تانيه. انا هنا بعد ما عملت ده وهرجع اللي عندهم بروز اللي كلموني، هنرجع وهنشرح تاني هنا. بس خلينا نخلص ده اللي احنا قلنا الايه؟ اللي اجسامهم معتدله، ناحيه فايله معتدله. تمام؟ انا هنا عملت كده، عندي اختلاف ما بين الباترون الخلفي وما بين الباترون الامامي. ايه هو؟ انا هنا عملت الباترون الامامي خلصته، محتاجه اعمل الباترون الخلفي. هنا انا بقول لك عملت لك ده عشان اقول لك ايه الفرق ما بين الباترون الخلفي وما بين الباترون الامامي. وهنقول من البدايه الباترون الامامي كنت داخله فيه 8 ب 8 للرقبه. الباترون الخلفي دخلت 8 ب 2. الباترون الامامي دخلت 2 سم هنا عشان اعمل اريحيه في الباط. هنا بالمسطره دخلت بخط مستقيم، وده هتلاقوه في الباترون الاساسي اللي هحطه لك تحت الفيديو. الاختلاف عندنا هنا في البنسه. البنسه هنا انا نزلت من بروز الثدي هنا 2 سم علشان راس البنسه دي ما تجيليش على بروز الثدي يبقى شكلها مش حلو. بتلاقي ناس حتى اوقات لابسه البنسه واصله لحد فوق هنا بتلاقيها شكلها مش ظريف يعني. انما لما بتنزل عن بروز الثدي 2 سم فبتبقى معتدله. هنا البنسه عندي رفعتها للصدر، يبقى ده ربع محيط الصدر. وصلت البنسه لفوق، هنا انتبهي نزلت 2 سم. البنسه هنا نزولها سقوطها كده كان 10 سم، هنا سقوطها كده 12 سم. فيما عدا ذلك كل اللي هعمله هنا هو اللي هعمله في الخلف. هاجي اتكلم في نقطه ثانيه. انا هنا عملت ارتضيت اعمل باترون امامي وارتضيت اعمل باترون خلفي وقصيت.
في واحده شاطره تقول لي مدام امل، وده اتكلمنا فيه قبل كده، انا مش هعمل الباترون الخلفي ده، خلاص مش هعمله، انا هعمله في الامام. طيب رحت انا جايه عامله لك هنا اهو الرقبه الخلفيه عملتها، وعملت الباط دوت الداخلي ده اللي هو بالازرق ده الباط الامامي، وعملت لك هنا اللي بره ده الباط الخلفي. رسمت الاثنين مع بعض على اساس ان انا لما اجي اقص هقص كده الخلف، هقص الخلف الاول وهعمل البنسه، وانا بعلم على الباترون هروح مطلعه البنسه لفوق هنا شويه ومنزلاها تحت شويه، وخلصت القصه. بعد ما قصيت الباترون الخلفي هبدا اقص الباترون الامامي، هشيل دي، هشيل الاحمر ده، هاجي هنا واقص بقى الجزئيه دي بتاعت الباترون الخلفي، هكبها وهكب وافتح الرقبه بالفتحه اللي انا عايزاها ايا ما كانت الفتحه، وهقص الباترون الامامي. يبقى انا عملت 2 في 1، ما اضطريتش ارسم باترونين. طيب دي معلومه. المعلومه الثالثه والاخيره ان شاء الله، اختي كريمه قالت لي يا مدام امل انا عندي بروز زياده في البطن وحلمي البس فستان بوست. طب السابق اتكلمت فيه وقلت لكم في ناس بتقول على الكلام ده غلط، انتوا تحكموا عليه لما تعملوه وتعرفوا اذا كان الكلام اللي انا بقوله ده غلط ولا صح. طيب هنعمل ايه؟ احنا اتكلمنا هنا قلنا للاجسام النحيفه والمعتدله، صح كده؟ طيب الاجسام الممتلئه اللي عندها بروز، هتاخد ايه؟ هتاخد محيط وسط السره. محيط، يبقى مش هتقيس الوسط ده، مش هتقيس المحيط اللي بنربط فيه الشريط، هتاخد محيط وسط السره. فلما تاخدي محيط وسط السره هيطلع بره عندك مثلا لهنا، هتروحي جايه مثلا لحد هنا اهو، وهتروحي جايبه دي كده اهي لبره خالص لاخر خط، لاخر نقطه في الوسط، وهتعملي دي كده اهي، وهتاخدي توسيعك عادي. مش باينه؟ خلينا نشوف اهو كده، شايفه الاحمر دي، وهتجيبي دي كده وهتاخدي توسيعك بتاعك من النقطه الحمراء بتاعتك دي لحد التوسيع اللي تحت اهو. ما عندكيش مشكله. مشكلتك في ايه بقى؟ المشكله اللي ممكن تقابلك وانت بتعملي، بصي هنا حتى عندك انسيابيه اهو، عندك انسيابيه رغم ان انت هنا مكسمه كده شويه بظهر المسطره، بصي عندك انسيابيه بالاحمر، فما عندكيش مشكله طالما ان انت لسه في قلب الباترون، في قلب عرض الباترون ما عندكيش مشكله. وصلت دي؟ طيب المشكله والثغره اللي بتقابلكم ايه هي؟ ان يطلع محيط صدرك او محيط بطنك، محيط صدرك اللي هو الدوران الوسط، دوران الصدر، او دوران البطن اللي عند السره اللي هو في اسمى مكان في منطقه البطن، يطلع منك بره هنا. تيجي تقولي لي يا مدام امل انا بعد ما عملت البنسه وجيت اعمل هنا كده لقيتها بره هنا كده، طب انا اتصرف ازاي؟ احسن حاجه تعمليها في الطريقه دي ان انت تروحي عامله ايه؟ بمنتهى البساطه هتعملي ايه؟ هتروحي انت كان عندك عرض الباترون هو ده الاسود ده يا ستي، بس تعالي بره كده، بره عرض الباترون، وزودي 2 سم او 1 سم بالقياس اللي انت محتاجاه لحد تحت، لحد تحت، واشتغلي بقى شغلك عادي. طب ايه اللي هيحصل هنا يا مدام امل؟ طب انت كده زودت لنا عرض الجوانب، انت بتعملي فستان بكالوش، لما يزيد منك من تحت هو مش باين لان انت اصلا هتعملي بكالوش. طب ما عملتش بكالوش ولقيته وانا لبسته لقيته صدره مظبوط وبطنه مظبوطه على الوسط بتاعه مظبوط وكله مظبوط، بس عندي زياده من الجنب، ايه المشكله ان انا اخده بعرض الدواس؟ خلصت. حلوه الخياطه وسهله وجميله وما فيهاش حاجه، عايزه شويه تركيز. شوف احنا هنقص ازاي. يلا بينا هنقص كده اي مكان بقى اللي احنا هنقصه. هنقص على التوسيع الخارجي اهو اللي هو بالاحمر ده كده، وهقص الباط الخلفي والكتف والرقبه الخلفيه، وهرسم الخلف زي ما اتفقنا. تمام كده اهو، شايفين كده الباترون ده شكل. طيب هاجي بعد كده اروح قصه فاصله دي كده بالشكل ده اللي هو الجزء السفلي. فاهميني؟
شكلها. اذا انا حبيت، اذا انا شايفه ان انا هعمل الموديل كده بنفس الهيئه دي، الجزء اللي تحت نازل افاضيه او نازل بتوسيع اي مكان، يبقى خلاص انا هاخد ده وهقصه بالشكل دوت. تمام كده؟ طيب اذا حبيت بقى، اذا حبيت ان انا اعمله كالوش، هعمل ايه؟ هروح ماده خط البنسه ده تحت خالص، همد خط البنسه لاسفل كده، خط البنسه كده لتحت، وافتح لحد فوق عند البنسه، قبل البنسه بملي بالشكل ده. هفتح كده بالشكل دوت زي ما فاتحه كده، وهفتح افتح، سواء عايزه اعمله نص كالوش، عايزه اعمله كالوش كامل، يبقى هو دوت الشكل اللي هعمل فيه. هروح جايبه تاني الجزء التاني، هروح قافله اللي هو اللي فوق ده. وهنقول معلومه هنا كمان مهمه، هقفل الجزء ده، هقفله بقى بروحه كده عشان ما يتقطعش مني زي الاولاني اهو. هقفلها كده، هقفل دي كده اللي هي البنسه. تمام؟ هقفل البنسه كده عشان يكون ده شكلها. هنا في معلومه مهمه جدا، كان المفروض اعملها قبل ما اقص. شايفه الوسط هنا عامل ازاي؟ لما هاجي اقص الوسط ده، هلاقي الوسط دوت هينزل نتيجه نزول الباط. فالمفروض ان انا كنت اعمل ايه؟ ودي انا نسيت اقول لكم المعلومه دي. فالمفروض ان انا اجي من هنا ارتفع 2 سم كده، واجي كده علشان يكون ده شكلها. طب ال 2 سم اللي انا ارتفعت بيهم دول هيكونوا فين؟ هيكونوا في الجزء السفلي، عشان لما اجي انزل ايديا يجي المسافه اللي انا طلعت بيها دي، يجي الخط ده هنا عند الخط ده، يبقى يجي كده بخط مستقيم. انما كده هينزل الجزء اللي فوق بمقدار ال 2 سم دول، هينزلوهم لاسفل، وانت لابسه الموديل تلاقي الموديل مش خط مستقيم، لا نازل لتحت شويه. عرفتي دول هتعمليهم ازاي؟ دي ملحوظه مهمه. لما هقفل البنسه فوق وهقفل البنسه تحت، ايه اللي حصل؟ الاثنين مقلوبه. طيب نشوف. لما هقفل البنسه فوق وهقفل البنسه اللي تحت كده بالشكل ده، هيكونوا الاثنين قد بعض كده. شايفه اهو، هيكونوا الاثنين قد بعض كده. مفيش واحده تقول لي مدام امل القطعه دي انت قطعها ليه؟ هي اتقطعت من الورقه. تمام اهو، شايفه كده هيكون البنسه تحت البنسه، وهيكون ده شكل الموديل. يا رب كده يكون سهل وبسيط عليكم اللي احنا قلناه. عموما لو في حاجه صعبه راسلونا وان شاء الله برد عليكم. اشوفكم في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو، ومن فضلكم شيروا الفيديوهات حتى يستمر الخير. اشوفكم.